الله أكبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصبينا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإيمان، ومن توفيته منا فتوفه على الإسلام. اللهم هؤلاء عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، خرجوا من روض الدنيا ومحبوبهم وأحباؤهم فيها إلى ظلمة القبر وما هم لهون. كانوا يشهدون أن لا إله إلا أنت وأن ومن كان مسيا فتجاوز عنه وقهم ظلمة القبر وعذابا، واحشرهم اللهم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. الله أكبر. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم، واغفر اللهم لنا ولهم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.